ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله باذن الله. معانا النهارده طريقه عمل البسله باللحمه. خشوا وشوفوا خطواتها ان شاء الله باذن الله. الطعم والريحه والله حكايه. بسم الله ما شاء الله، تعالوا نشوف مع بعض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين. أشهد الله إنه يحبكم في الله. النهاردة إن شاء الله بإذن الله هنعمل معاكم طريقة عمل اللحمة. أنا كنت عاملاها قبل كده، بس اللي أنا كنت سلقاها على طول. هتختلف النهاردة إن إحنا نشفنا الحلة كده من المية اللي فيها، وهننزل عليها باللحمة. بسم الله الرحمن الرحيم. كده إحنا إيه، هناخدها تشويحة وهي الحلة ناشفة كده، من غير لا سمنة ولا زيت ولا أي حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. كده بقى هنسيبها تنشف خالص، مش هنقلبها ولا نيجي ناحيتها خالص الا لما تنشف والمية اللي حوالين منها دي تنشف. وان شاء الله باذن الله هننزل معاها بالتوابل: ورق لوري، كبابه صيني، فلفل اسمر، عود قرفه، عود شطه، معايا 3 فصوص توم. هنزل عليها كده بالتوابل. مش هقلبها دلوقتي خالص يا جماعه الا لما الميه تنشف والانسجه بتاعت اللحمه تتشد، ما تبقاش فيها ميه. هنا بقى نعمل ايه عشان خاطر ما ننزلش على اللحمه بميه ساقعه؟ اوعوا يا جماعه تنزلوا على اللحمه بميه ساقعه، بنغلي لها ميه اهو. بنغلي ميه هنا اهي. اول ما اللحمه هتتشوح وتاخد لون معانا وتنشف ميتها ديت، هنقلبها بالتوابل بتاعتها وننزل عليها بالميه، وهنرجع لكم تاني ان شاء الله. بصوا كده بسم الله ما شاء الله اهي، شربت الميه خالص اهي. شايفين حضراتكم اهي؟ بصوا عشان ما تلزقش مننا في الحله، هو ده اللي احنا بنقول عليه. نسيبها لحد ما ميتها تنشف خالص، ما نقلبهاش الا لما ميتها تنشف خالص. بصوا كده بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك يا رب. وانا بشوح فيها كده بسم الله ما شاء الله، الريحه بتاعتها جميله والله ما شاء الله، الريحه تحفه. ما تنسوناش بقى بالله عليكم باللايك الحلو الجميل بتاعكم وتعليقاتكم الحلوه، عشان القناه باذن الله تكبر بيكم ومعاكم ان شاء الله. بصوا كده، كده نشفت خالص. شايفين حضراتكم كده نشفت خالص من السوائل بتاعتها. كده هنحط مع بعض الميه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اكفنا شر عذاب النار يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. كده بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. الميه سخنه، لازم يا جماعه تكون الميه سخنه، ما ننزلش عليها بميه بارده خالص، لازم تكون الميه سخنه. طبعا احنا ان شاء الله باذن الله عشان اللحمه تستوي معانا ما تاخدش وقت، هنحط لها حبه سكر صغيرين خالص اهو، عشان تستوي معانا ما تاخدش وقت معانا. واول ما هتبتدي تغلي هنبتدي نوطي عليها عشان خاطر تغلي براحتها وتحافظ على الشوربه بتاعتها وتفضل زي ما هي. الشوربه بتاعتها ما تنقصي ولا نزودها. ليه بقى؟ لان احنا عايزين الدسم بتاع اللحمه ده كله يبقى زي ما هو واحد، ما نزودش عليه ميه تاني عشان ما يقلش الدسم بتاعه. كده ان شاء الله باذن الله هنعمل معاكم، هنحط كده قطايه اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. طبعا احنا حاطين كل حاجة في الايه، في التشويحة واحنا بنشوحها: فلفل وتوم وورق لوري وفلفل اسمر وفلفل اخضر، وحاطين عود قرفة. طبعا مش محتاجين حاجة تاني. هنغطي عليها بقى ونوطيها عشان خاطر تحتفظ بالدسم بتاعها وتبقى كويسة معانا، ما تبقاش الشوربة بتاعتها تبقى زي ما يكون خفيفة كده، لا عاوزينها تقيلة كده. هنا مع حضراتكم احنا ما حطيناش البصلايه مع التشويحه بتاعت اللحمه. ليه؟ عشان البصلايه تفضل محتفظه باللون بتاعها وريحتها في قلب الشوربه. هنحطها كده وهنعمل ايه مع بعض جنبيها اهوت ان شاء الله باذن الله. هنعمل مع بعض البسله
كده انا حطيت معلقتين سمنة وحبة زيت. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة الا بالله. حطيت حبة زيت، هنزل عليهم بالبصل وقرنين فلفل اهوت معاكم اهوت. انا حطيت قرنين فلفل حراقين عشان خاطر انا بحب السبايس شويه يا جماعه. انا بحطش توم في البسله، البسله بالذات انا ما بحطش فيها توم لانها ما بتحطلهاش توم. بشوح كده الفلفل مع البصل شويه لحد ما يبتدي هيخش في اللون كده، يقلب اي لون صفار كده شويه، ايوه كده. هنزل عليهم بقى كده بالقوطه كده حضراتكم ان شاء الله باذن الله. كده هنحط البسله مع بعض. انا بسلقش البسله يا جماعه، ما بخليش القطه تتسبك عشان بخلي القطه تاخد غلوتين وبحط فيها البسله. البسله بتفضل طعمها في قلب الصلصه ان شاء الله باذن الله. كده هدينا بنقلبها مع بعض اهو كده يا جماعه. نعمل مع بعض ان شاء الله الرز بالشعريه. انا حطيت هنا معلقتين سمنه وهنزل عليهم بالشعريه. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كده نزلت عليهم بالشعرية. كده هنقلب الشعرية مع بعض. عايزين يا جماعة الرز عشان يطلع يبقى مفلفل وبيلمع كده والرزية بتطلع حلوة، ان اهم شيء ان نحمر الشعرية كويس ونشوفها. لو عايزة زيت تاني نحط لها، لو عايزة سمنة نحط لها. كده حمرنا الشعرية مع بعض اهوت. هننزل عليها بالرز. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وهنحط مع بعض الملح، هنحط نص معلقة ملح وهنقلب الرز كده لحد ما يتشوح كله. ما نستعجلش يا جماعة وننزل عليه المية. لازم ما نستعجلش وننزل عليه المية، لازم كله يتشوح في قلب بعضه كده بتاع دقيقتين او 3 دقايق كده اهوت. ونفضل نشوح فيه كده عشان خاطر يبقى كله شرب من السمنة والزيت اللي احنا حطيناه. شوفوا حضراتكم هنا بسم الله ما شاء الله. انا هنزل بالمية مقدار المية طبعا، يعني كل ست بيت شاطرة عارفة ان الرز مقداره قد ايه. الكوباية الرز المصري عليها كوباية مية. كده يا دوب هنغطي الرز اهوت مع بعض. بسم الله ما شاء الله. تعالوا بقى نشوف الشكل النهائي ان شاء الله بإذن الله. ده يا جماعة الشكل النهائي للبسلة. الطعم والريحة حكاية والله. ما تنسوش بقى اللايك الجميل بتاعكم وتعليقاتكم الحلوة. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.